بكل حب تكذبين. نعم سألتك حينما كنا معا، هل نما في القلب شيء من حنين؟ هل آن أن يفنى ظلام الخوف في هذا الجبين؟ هل آن أن أجمع شظايا العمر في كفيك وألقي بالليل الطويل إذا رأيتك تشرقين؟ أيكون في عينيك أمني بعد كل الخوف؟ أيكون صوتك مؤنسي في وحشة الضرب اللعين؟ أيعود عمري الساكن في دروب الشك حين يلامس الأنفاس راحلة إليك بشيء من يقين، وتغدق الأيام أفراحا على قلبي فأنسى جفوة الزمن الضنين؟ أيصير هذا القلب حرا في رحابك ويلقي بالأغلال يكسر القيد المتين؟ مدي يديك وحرري نبضي، فكم عانت شراييني مع النبض السجين. نعم سألتك عن ملايين التفاصيل الصغيرة، وكنت أسعد حين كنت تكذبين. نعم أقول الآن أني كنت أعرف حين كنت تكذبين، فأنا من اختار الحياة في ضباب الوهم في جموع الغافلين. كنت أعرف أن حبك كذبة، واخترت أن آوي لزيفك وادعا وأنحر منطق العقلاء والصدق الحزين. لا تسأليني كيف آمنت لكذبك أو عهودك أو دموعك حين كنت ترحلين. كان في عينيك صرخات مدوية تحذرني، وكم سخرت من الحقيقة كل حين. كنت أسخر من قوانين الطبيعة، كنت كالقبطان أبحر فوق صخر لا يلين، وكأنه موج يهدهدني، وكأن أشرعتي يداعبها نسيم زائف، وكأنني أبحرت حقا عبر بحر من حنين. فمن سيرفض يا سراب العمر مملكة ولو كانت مزيفة، ولو كانت نفائسها جميعا محض طين؟ ومن سيرفض أن يكون له وطن وهو الشريد الضائع المسكين؟ فالوهم يا قدر الحزين وطن لكل الضائعين. وأنا إذا آثرت كذبك أعتلي عرش السكارى التائهين. نهران في عينيك نهر من خرافات، نهران في عينيك نهر من خرافات ونهر من دماء العاشقين، والجدول المسحور بينهما يفيض بالخمر المعتق فتنة للشاربين. وأنا أطوف متاجرا في سوق عينيك، أردد الشعر الملفق على ألوف السامعين. أضرب فوق وتر الزيف لحنا كاذب النبرات مكتوم الرنين. أجل عشقتك حين كنت ترددين كلمات حبك في دلال تنتقين. أنا أحببتك لم أكذب ولم أغضب لأنك تكذبين، ولم أغضب لأنك تكذبين. و
ولم أغضب لأنك تكذبين، ولم أغضب لأنك تكذبين.